أهلا وسهلا، نهار جديد ووصفة جديدة. اليوم غندير معكم بسبوسة بلا كريم. Bonjour à toutes et à tous, aujourd'hui je vais faire avec vous un gâteau semoule à la crème. معايا غندوزو دابا المقادير. On va passer aux ingrédients. مرحبا بكم. اليوم قبل ما نبدا لكم الوصفه ديال اليوم كنتمنى الناس اللي يتابوناو عندي، الناس جداد، مرحبا بكم، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو ديالي مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، وما تنساوش ان بتي لايك، ان بتي ميساج، سا سرا جونتي. شكرا، بارك الله فيكم. الوغ اليوم غادي ندير معكم واحد البسبوسه ديال لا كريم، كتكون فيها لا كريم في الداخل، كتجي رائعه. Aujourd'hui, j'ai envie de faire avec vous un gâteau à la semoule farci avec de la crème. هذا الجاتو هذا كيصدق، كيجي غزال صراحه وكيحمر الوجه. انا غادي نستعملو، غادي نديرو دائما في اطار التحضيرات ديال العيد الميلاد اللي كتكون هاد لا سيمين كلها غادي يكونوا غير تحضيرات ديال الانيفرسير ديال الاميره ديالي 4 سنين ان شاء الله. دوكو غادي نبدا ندير معكم كل نهار شي حاجه بين السالي والسكري باش نديرو واحد لاطابل بيان غارني. الوغ اليوم غادي ندير هاد البسبوسه هادي في قالب كبير، وغادي نقطعها مربعات صغيره باش نربحوا الوقت كما قلت لكم. غادي خصني هاد المقادير ديال هاد البسبوسه: 150 سنتيلتر ديال الحليب، 150 سنتيلتر دو لي، 150 سنتيلتر ديال الزبده دايبه، 150 سنتيلتر دو beurre fondu, 3 grosses cuillères à soupe de coco, noix de coco، 3 المعالق كبار ديال نوا د كوكو، 150 غرام ديال سكر بران، ولا تقدروا تستعملوا اي نوع ديال السكر، ما كاين حتى شي مشكل. 150 grammes de sucre brun, et vous pouvez utiliser n'importe quelle sorte de sucre, il n'y a pas de souci. Et le sucre, ça reste selon vos goûts, bien évidemment. Vous aimez bien sucré, vous rajoutez. Vous aimez pas trop sucré, vous enlevez, il n'y a pas de problème. وكتقدروا ديروا اجستو السكر ديالكم كما بغيتوا، كتقللوا ولا كتكثروا، ما كاين حتى بروبليم. هنا عندي 2 غرارف ديال الفرماج بلون، 2 بو دو فرماج بلون، الفرماج الابيض، 3 زو، 3 البيضات، والقشره ديال 2 ليمونات، et le zeste de 2 oranges. Un sachet de sucre, un sachet de levure chimique de 11 grammes, خميرة ديال خميرة الحلوة ديال 11 غرام، وقرصة الملحة، une pincée de sel، et bien évidemment la semoule. Là j'ai de la semoule moyen، هنا عندي السويدة متوسطة الحجم. دابا غادي ندوزو ديريكتومون لا بريباراسيون دو لا بات، غندوزو دابا نعجنو هاد الحرشة. On va passer directement à la préparation de la pâte. Allez, خليكم معي. هنا débarrassé le plan de travail باش يبقى لي فين غادي نخدم. Là je vais commencer avec les 3 œufs. غادي ندير 3 البيضات، غادي ندير هذاك لو زيت تاع السيترون، قشره سيترون، ليمون، برتقال، اورانج. غادي ندير هذاك 150 غرام ديال السكر، غادي ندير هذيك الزبده، نحيدش داك الحليب ما نكبوش، لو سيل، الملح، والياغورت ناتور ولا الفرماج الابيض، دانون سوس ولو فرماج بلو، دو بو ليكيفالون تاع 150 سنتيلتر. فوالا. الحليب غنخليه حتى الاخير، هو والخميره والكوك، بطبيعه الحال دقيق لا سمول. جو في تو ميلونجي، غادي نخلط كلشي. هنا غادي نزيد الكوك، نجيب واحد الكاس،
باش غادي نعود نزيد الدقيق ديالي باش نقول لكم العبر اكزاكت. انا اصلا ما كنعبرش الدقيق، غير تنبقى نزيد حتى كنحصل على الكميه اللي انا بغيتها. نزيد 1 جوج، هنا عندي 300 غرام، 150 و 150 300. جو مي لا ليفور ديالي، فوالا جو ميلونج. نزيد شي شويه ديال السمول، سنجي نحصلوا على واحد ان بات ان بو كونسيستونط. عاد نبقاو نزيدو الحليب شويه بشويه. انا نقول لكم علاش كندير هاد الزيتاب كلهم، حيت هاد الكاطو كيطيب على جوج مراحل. غنزيد الحليب ونخلي نص حتى من بعد غنقول لكم شنو غادي ندير به. كيطيب على جوج مراحل، كندير الايطاج الاولى وتندخلو يطيب، وكما كتعرفوا لا سمول كتشرب الليكيد، كتقسح. تادير انا غادي ندير واحد ليطاج واحد وندخلها ونخلي هذا الحليب اللي غنخليه باش نزيدو لا سمول من بعد، حيت غادي تشرب ليا غادي تعقد. فهمتوا كيفاش؟ دونك هذه ها هي واجده عندي الحرشه ديالي اولا البسبوسه. غادي نحطها هاد كوتي. دونك دخلت ليا هنايا كما قلت لكم 150 دخلت ليا 450 غرام. خصني واحد المول بحال هذا، انا غادي ندهنو وندير له لاسمول في الجناب باش نربح الوقت، نتلاقاو من بعد. هنا من بعد ما دهنتو كما شفتوا معايا، دهنتو بالزبده، جو لي باديجوني دو بور، جي راجوتي لا سمول دوسي. دونك غادي ندير نصف الكميه، جو ميت لا موتي دو لا كونتيتي، نصف الكميه. فوالا ستوب. وغادي نديرها هكا في المول كلها. نتوما شفتوا خليتها غير شويه بدات ديجا كتشد في راسها، حيت لا سمول هي اللي كتشرب دغيا الليكيد. ونخلي هاد الكميه الاخرى على جنب نقادها وندخلها الفران على درجه 180، غير واحد نقول واحد ربع ساعه حتى ل 20 دقيقه، ونخرجوها. في هاد الاثناء انا غادي ندوز معكم نقادو لا كريم اللي غادي نديرو في الوسط. Là, je vais enfourner à 180 degrés, 15 à 20 minutes, à surveiller bien sûr. Entre temps, nous, on va passer directement à préparer notre crème. A tout de suite. Voilà, je vais vous montrer la crème اللي غادي ندير في الوسط ديال هذا الجاتو. Voilà les ingrédients qu'il me faut pour préparer ma crème. Alors là, j'ai un demi-litre de lait. عندي نص لتر ديال الحليب. هنا عندي 2 yaourts ou bien fromage blanc, هادو 2 yaourts sucrés au goût de coco, d'accord. ها هما بالكوكو. هذا دانون حلو ولا هذا فرماج ابيض حلو
بالنكهه ديال الكوك. انا درت اكسبري هاد النكهه ديال الكوك باش يتواتى ليا يجيو الاذواق كلهم، الليمون مع الكوك يتواتاو مزيانين. داكوغ جوج. عندي 3 غروس كويير سوب دو مايزينا، 3 المعالق كبار ديال المايزينا. عندي هنايا 80 غرام دو سكر، 80 غرام د السكر. عندي هنا 4 د الفرماجات، 4 فروماج. Alors qu'est-ce que je vais faire au début؟ غادي ندير حليب واحد الكاسرونه. Je verse mon lait dans une casserole, je rajoute le sucre et je rajoute tout à froid. Avant de mettre sur le feu, je mets maintenant le sucre et le maïzena. Le sucre et le maïzena et le lait. Je vais le mettre sur un feu doux jusqu'à ça commence à s'épaissir un petit peu. Je vois la texture, ça commence vraiment à devenir un peu crémeuse. Et là j'arrête la cuisson et je rajoute le lait et le fromage. D'accord. Donc غادي نديرها فوق العافيه، غادي نتسنى شويه حتى يبدا هذا الخليط يتقال عندي. غادي نخرجها فوق العافيه، غادي نزيد ليها 4 فروماج دائما مع التحريك ودانون، وهكا غتكون وجدت عندنا لا كريم. غنخليكم معايا ونخليكم مع الصور. النار هنا تنخرجوا من فوق النار. اجيو معايا. فوالا تنخرجوا من فوق النار. وهنا كنضيف ليه هذوك فوق النار، كنضيف هذوك الياغورت بالزربه. بالزربه خصنا نخدمو بالزربه. نضيف الياغورت الاول، كنضيف الياغورت الثاني، كنحرك شويه، كنضيف هذوك الفرماجات ولا وهنا كيبغي يتحرك. اللي عندها شي دراع دابا هنا خصهم يبانوا. هنا غادي نبدا نحرك. حتى كيذوب هذاك الفرماج كله، ما تيبقاش عندي كاع لا الحبيبات ولا والو. ها انتم دابا حصلنا على هذه الكريمه هذه، نبقاو ليها الجوانب، نحاولوا نجيبوا كاع الجوانب. ها لا انا بدون كريم فريمون اللي فريمون ليس، ها هي واجده. فهاد الاثناء انا غادي نخرج البسبوسه ديالي من الفران، غادي تكون صافي وجدات، ونتلاقاو باش نوريكم الطريقه اللي غادي نزيد عليها لا كريم، وغادي نزيد عليها من بعد الطبقه الثانيه ديال
ديال البسبوسه. يلا اتو سويت. والان من بعد ما خرجت الكاطو ديالي من الفران من بعد 20 دقيقه ها هو تحمر شد في راسو ديريكتومون كنبداو كنزيدوا له هذيك لا كريم في البلاصه ما حدو باقي سخون ما نتسناوش. جو راجوت لا كريم j'aplatis bien je la mets sur tous les bords كندخلها مزيان في هذوك الجنيبات حيت من بعد راه كتشد في راسها ما تخافوش منها. دابا غادي نجيب هذاك الخليط اللي بقى ليا ديال السميد ديال الحرشه. ها انتما كما قلت لكم راه كتشرب الحرشه. كنزيدوا لها داك النص ديال شفتوا داك الحليب اللي خليت في الاول هنا فين غادي نستعملو غادي نزيدو في هذه اللحظه هذه باش ترجع ليا ليكيد باش تجيني سهله في الخدمه. يعني دخلت ليا 150 سنتيلتر ديال الحليب نيشان. كنخلط مزيان ابخي كنديرها في هاد لا كريم ديريكت. ما تخافوش راه ما كتحركش اصلا لا كريم حيت شويه ايكوس. صافي كنقاد ليها الوجه ديالها كنبسطها مزيان وهكذا بلا سباتول. ودابا غادي نردها للفران. الفران تيبقى مشعول بطبيعه الحال تنردها للفران. الفران راه هو سخون واحد 10 دقائق اخرى حتى كتحمر في الوجه ديالها مزيان ونتلاقاو من بعد باش نوريكم. دابا غادي ندوزو ديريكتومون نوجد معكم السيرو اللي غادي نستعمل فيها. لا اون فا باسي ديريكتومون على بريباراسيون دو نوتر سيرو. حنا راجعين راكم شوفين. فوالا شنو غادي خصني السيرو باش غادي نسقي هذا الكاطو ديالي. غادي خصني كاس ديال العصير ديال الليمون 150 غرام، ان فيغ دو جو دورانج، نص كاس ديال هذا نص ما كاملش غتكون هنايا واحد هنا غتكون عندي واحد 50 غرام ديال السكر 50 غرام دو سكر. فوالا وان بتي بو د العويدات ديال القرفه غير شي شويه راه واحد كان كبير وقسمته هكذا غير على حسب داك لو غو زويون ديال القرفه. اش غندير غادي نديرو فوق العافيه نخليه يطبخ حتى كيذوب هذاك السكر مزيان كيولي عندي سيرو ديال الليمون ونتلاقاو من بعد هذا باش غادي نسقيو البسبوسه ديالنا. اتوتالا. فوالا هذه هي البسبوسه ديالي من بعد ما خرجتها من الفران. ها نتوما كتشوفوا كيفاش تولي ولكن اتونسيون راه كتجي قاصحه ولكن الليكيد الداخل لا كريم الداخل راه مازال ليكيد. داكوغ دوك اش غادي ندير ماتون جي فيغ كوا غادي نسقيها بهذاك لو جو اللي قادينا داك لو سيرو بيان تشرب مزيان هذاك السيرو. فوالا كله نحيدو هاد العويدات وغادي نخليها في الريفريجيراتور ليله كامله. داكوغ là c'est bon, là j'ai mis le sirop, là je vais la laisser toute une nuit dans le réfrigérateur. نتلاقاو غدا ان شاء الله باش نوريكم اللي كتشد في راسها. يلا تصبحوا على خير ادما. وها هي البسبوسه ديالي من بعد ما باتت ليله كامله في الثلاجه كتخرج هكذا على هذا الشكل هذا كتجي شاده في راسها. انا زوقتها شويه بالنوى دو كوكو من الفوق ابخي كيبقى لي في الاختيار زوقوها في الوسط. Et voilà mon gâteau après l'avoir laissé toute la nuit
au réfrigérateur. Là, maintenant, je vais commencer à vous couper un petit morceau pour voir vraiment la texture de la crème à l'intérieur. راني غنقطع لكم واحد الكاطو، راه بعض المرات كنسى ما تنقطعش الحاجات اللي كندير، ما فيها باس الا كتذكروني ماشي مشكل. هاني غادي نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوا هذيك لا تيكستور ديال لا كريم على الانتيريور كيفاش كتجي. فوالا هانتوما كتشوفوا كتجي عاقده شاده في راسها، راه ما كتسيح ما والو، غير هو السر خصكم تخليوها تبات ليله كامله في الريفريجيراتور، بحال ديروها اليوم بالليل والغد ليه تسربيوها بالصحه والراحه. ها هي، وهذه راه كتصبر كتجلس حتى 3 ايام في الثلاجه ما كاين حتى مشكل. هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنشكركم على المشاهده وسلامات، نهار اخر.